السلام عليكم شباب، اليوم راح نسوي. دقيقة دقيقة دقيقة. شنو؟ عندي لك مفاجأة. والله؟ شنو؟ وصلت 1000 مشترك. والله؟ والله وصلت 1000 مشترك. الف مبروك. 1000. والله بجهود متابعين الاعزاء وصلنا 1000 مشترك، طبعا تشوه وجهي. صارت ثلج، خل اكتب متابعينا الاعزاء. 1000 مشترك. والشكر لله ثم المتابعين، ولو ما بزود متابعيني وبأصرارنا كان ما وصلنا لهذا الرقم، الحمد لله. وهاي 1000 دينار، ليش؟ لأن احنا وصلنا 1000 مشترك، وكل 1000 راح تكثر. كل 1000 راح تكثر تتصدق ب1000 وأكثر. وأكثر. ماشي؟ إن شاء الله. يلا الوجه الله سبحانه وتعالى. إن شاء الله، حتى ايش قد تتصدق وتصلي وتصوم وتعبد الله، الله يرزقك. ايه. لأن هو الرزاق. الحمد لله. الحمد لله.